شو قدري؟ ما بتعرف ليش مصلح؟ هاي الماكينة خربت ولا؟ أول شي في عالم بتدق الباب قبل ما تدخل، ما بعرف بس قال لك ادخل لجوا. ماشي دخلنا. شو لك بكري؟ وين فوزي؟ ايش الماكينة؟ والله ما عم تشتغل، وقفت عندي. أنا بزبط الشغلة اللي ما بتزبط. من ايمت بكري؟ هي لك ايش عرفك انت لقادري؟ الله يرحمك يا جدي، كان يبعثني على وكالة بطوكيو باليابان، ما بعرف لاني ذكي مشان يستثمروا هذا المخ. كفو اذا هيك هاي الماكينة صارت عندك لك بكري. قال لك عمي تعال بكرة بتلاقي ماكينتك جاهزة. شلون قدري؟ وين قدري؟ ليه بكري؟ مشي حال ماكينة؟ وين ابو الفوز؟ معقولة ما تزبط؟ انا بزبط الشغلة اللي ما بتزبط. تعال جربها. يعني عليك يعني جاهزة تمام التمام. خد شكل في شيء. رايا تشكة تشكيته. بسم الله. كشبك؟ هلا واط الراس عم نقول لك جرب الماكينة. لك فوزي ايش بو؟ قتلتني بالكهرباء. هاي كهرباء. لا فوزي، لا فوزي، لا فوزي، لا فوزي، ذبحتني. ايش في لك ابوي حلبة مصارعة؟ وليش انت هيك شعرك منكوش فوزي؟ ايه بكري راح.